السلام عليكم. اليوم غنشوفوا ليكزارسيس 7 اللي هو اخر اكزارسيس من سلسله لي زوند ميكانيك بروغريسيف، واللي هو مقتطف من الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا بالنسبه للدوره الاستدراكيه 2014 شعبات العلوم الرياضيه. هذا ما كيمنعش انكم الا كنتم من شعب اخرى انكم تخدموه هكا باش تنميو القدرات ديالكم، وما تنساوش ان في نهايه السنه عندكم لي كونكور. On place dans un récipient contenant de l'eau une plaque de plexiglas d'épaisseur E. On plonge dans l'eau une sonde constituée d'un émetteur et d'un récepteur d'ondes ultrasonores. Figure 1. يعني في واحد الريسيبيون أي واحد الوعاء اللي كيحتوي على الماء، كنحطو واحد البلاك دو بلكسيغلاس. ها هي البلاك دو بلكسيغلاس ليبيسور ديالها هو E، أي السمك ديالها هو او. كنديرو كذلك واحد لا سوند اي مجس اللي كيتكون ليا من اميتور ومن ريسبتور ديال لاند. يعني هاد المجس هذا اولا هاد لا سوند كتبعث ليا الموجه وكذلك كتستقبل الموجه. On visualise à l'aide d'un dispositif approprié chacun des signaux émis et reçus par la sonde. هاد لا سوند هادي عربطوها بواحد ديسبوزيتيف، اي واحد الجهاز اللي كيمكن ليا من الرؤيه ديال داك الموجه، بحيث منين هاد ليميتور غيبعث ليا الموجه غتبان ليا على شكل واحد الغي، كذلك الوقت اللي تبعثت فيها، اولا كذلك الا استقبلها غتبان لي على شكل واحد الغي والوقت فقاش تم استقبال هذيك الموجه. La durée des signaux ultrasonores est très petite. On le représente par une raie verticale. شي اللي قلنا. نمروا الأسئلة. عندنا 4 أسئلة في هذا l'exercice. نشوفوا السؤال الأول. En l'absence de la plaque de plexiglas، يعني في التجربة الأولى ما تكونش عندي هاد لا بلاك. هاد لا بلاك ما عنديش، يعني عندي لا سوند، عندي واحد لا سيرفاس ريفليشيسونت، أي واحد السطح اللي عاكس كيعكس ليا الموجة. يعني الموجه ملي غيبعثها ليا لا سوند غتمشي من هنا غتوصل لا سيرفاس ريفليشيسونت، غتعكس وغترجع وغيستقبلها داك المستقبل اللي هو الريسبتور، وملي غيستقبلها غتبان ليا على شكل واحد الغي في داك الديسبوزيتيف اللي ربطناه حنا مع لا سوند. On obtient l'oscillogramme représenté dans la figure 2 هو اللي شرحناه دابا. établir que l'instant TR auquel a été capté le signal réfléchi par la surface réfléchissante P s'écrit sous la forme TR égale à 2D sur V. قلنا نبينوا هاد العلاقة أي أن TR هو اللحظة اللي كابطلنا فيها هاد لا سوند أو هاد المستقبل الريسبتور كابطلنا داك لاند اللي مشات ليا، اللي مشات وضربات في لا سيرفاس ورجعت. الوقيته اللي غتكابطا فيها هي تي ار اللي هي غيبان فيها هاد الغي هذا، حيث ان لا فيتيس او في est la vitesse de propagation de l'onde ultrasonore dans l'eau. حيث ان لا فيتيس دو بروباغاسيون ديال هاد لوند ultrasonore في الماء كنرمزوا ليها بالفي. مزيان، نعاود شرح المعطيات. هاد لا سوند قلنا كتكون ليا من مستقبل ومن باعث ومن مستقبل ريسبتور واميتور. ليميتور غيبعث ليا الموجه، اللحظه اللي غيبعثها ليا فيها غتبان ليا داك الديسبوزيتيف اللي ربطناه مع لا سوند غتبان ليا واحد الغي، هي في اللحظه تي كتساوي 0. من بعد غادي تمشي غيتلاقى مع لا سيرفاس ريفليشيسونت، اون فوا غادي يتلاقى معاه بما انه سطح عاكس غتعكس لي داك الموجه وغترجع لهاد لا سوند غيستقبل هذاك المستقبل. اللحظه اللي غيستقبل هذا المستقبل غتكون هذه هي تي ار. مزيان، يعني هاد الموجه شنو المسافه اللي قطعت ليا فيها؟ قطعت ليا المسافه مشات بالدي، يعني هاد المسافه من هنا لهنا الدي، مشات بالدي ورجعت، يعني قطعت ليا المسافه 2 دي. هنا كيبان ليا راه 2 دي ها منين جياني، يعني 2 دي عندي في المعطيات. وشنو المده اللي قطعت فيها 2 دي؟ هي هاد المده هادي
هي من اللحظه اللي بعثناها واللحظه اللي استقبلنا فيها. مزيان، من هنا نقدروا نعرفوا بان لا فيتيس الغولاسيون ديالها. اذا لا فيتيس هي دو دي سور دلتا تي. هذه العلاقه اللي حنا كنعرفوها. المسافه على الزمن، المسافه اللي قطعتها ليا الموجه هي جوج دي، مشات ورجعات، والزمن اللي قطعته فيه هو دلتا تي. دلتا دائما كنذكركم باي حاجه فيها دلتا يعني الفرق بين جوج الحاجات. مثلا عندي الزمن يعني تي فينال موان تي انيسيال. كان عندي مثلا لا ديستانس دلتا دي، غنقولوا دي فينال موان دي انيسيال او دي دو موان دي ان. فهمتي؟ دائما فين ولات عندي الموجه ناقص فين كانت عندي الموجه. مزيان. دو دي سور دلتا تي. دلتا تي شنو هي؟ هي المده اللي قطعت فيها المسافه جوج دي اللي هي تي ار موان تي زيرو. و تي زيرو شنو هي؟ اللحظه زيرو، هي باش بدينا. اذا كتساوي لنا زيرو. هادي غتساوي ليا زيرو. شنو غتبقى ليا؟ لا فيتيس كتساوي ليا دو تي سور تي ار. من هنا نقدروا نخرجوا تي ار، يعني غتولي عندي تي ار كتساوي دو تي سور في. نمروا الان السؤال الثاني. En présence de la plaque de plexiglas, on obtient l'oscillogramme de la figure 3. دابا في هاد التجربه هادي غادي نزيدوا هاد لا بلاك دو بليكسيغلاس، لان في التجربه الاولى للسؤال السابق ما كانش عندنا هاد لا بلاك هادي، ما كانتش عندنا. دابا غنزيدوا هاد لا بلاك هادي، وكنلاحظوا ان الشكل اللي كيعطيه ليا هذاك الديسبوزيتيف اللي ربطناه مع هاد لا سوند باش نتمكنوا من رؤيه الموجه فوقاش كتوصل للتوقيت ديالها، كيعطيني هاد الشكل هذا. On représente par TA et TB les instants auxquels sont captés les signaux réfléchis successivement par la première surface A et la deuxième surface B de la plaque de plexiglas. On représente par T'R l'instant auquel a été captée l'onde réfléchie sur la surface réfléchissante. أي أن هاد لا سوند غتبعث ليا واحد الموجة اللي اون فوا غادي توصل لا سورفاس ا غيتعكس واحد الجزء منها وغترجع ليا للمستقبل اللي غيستقبل ليا داك الموجة. اللحظة اللي غادي تبعث ليا هذيك الموجة هي تي زيرو، غتبان لينا في هذا الشكل هذا على شكل تي زيرو. من بعد هذيك الموجة ملي غادي توصل لا سورفاس ا وغادي ترجع، اللحظة اللي غيستقبلها هذاك المستقبل هي اللحظة تي ا، وغادي تبان لنا على شكل غي هنا. من بعد الموجة غتكمل طريقها، شنو غادي تلاقى بلا سورفاس بي. نفس الشيء غادي يوقع، غادي تعكس ليا الموجة وغتمشي ليا للمستقبل. اللحظة اللي غيستقبل فيها هاد لا سوند هذيك الموجة اللي تعكست ليا على السطح بي هي اللحظة تي بي. نفس الشيء ملي غادي توصل ليا الموجة لا سورفاس ريفليشيسونت بي، اون فوا غادي توصل غادي تعكس، واللحظه اللي غادي يستقبل فيها هاد المستقبل اللي عندنا في هاد لا سوند هادي هي اللحظه تي بريم ار. مفهوم؟ اهم حاجه هي فهم النص. دابا لحد الان فهمنا. دوزو السؤال. Dans quel milieu, eau ou plexiglas, la vitesse de propagation de l'onde est la plus grande? Justifiez la réponse ديالك. La vitesse في البليكسيغلاس كنرمزوا ليها في بريم، ولا فيتيس في لو كنرمزوا ليها في. طلبوا منا شكون هي لا فيتيس الكبيره، واش في الفي بريم او لا في. هنا خصنا نعرفوا شي حوايج. شنو هي المسافه اللي كيقصدوها اللي قطعتها الموجه في لي دو ميليو؟ ملي كنجيو نشوفوا هنايا المسافه قطعت لنا جوج دي من هنا لهنا بجوجهم، لا في التجربه الاولى ولا في التجربه الثانيه. من قبل ما نحيدوا البليكسيغلاس قطعت لنا جوج دي، ومن بعد ما ردينا البليكسيغلاس قطعت لنا المسافه جوج دي حيت مشات ورجعت. لحد الان مزيان. ولكن ملي كنلاحظوا ان الطون ماشي نفسو تنلاحظوا ان تي
ار كبر من تي بريم ار. مزيان، هادوك ملاحظات اللي كنشوفوهم هما الاولى. عندنا pour les deux milieux O ou le plexiglas, on a l'on traverse la même distance de D. عندنا اللون كتعبر نفس المسافة جوج دي. avec طون ديال الثانية اللي فيها البليكسيغلاس صغار من الطون ديال اللي ما فيهاش البليكسيغلاس. مزيان. وحنا عندنا واحد العلاقة، شنو هي؟ الفيتاس اللي ديما كنشوفوها في اي تمرين، اللي كتساوي المسافة على الزمن. هاد الطون كذلك كنعتبروه زمن. المسافة هي نفس المسافة، شنو كيتغير ليا؟ غير الطون كيتغير ليا، حيت دلتا تي هي تي ار موان تي زيرو. تي زيرو كتساوي زيرو، كتبقى ليا تي ار، يعني العلاقة تبقى ليا دي سور تي ار لحد الان. مزيان. نقدروا اذا نقارنوا انطلاقا من هذه العلاقه. عندنا هذا ثابت وهذا كيتغير، هذا اللي كيكون في المقام دائما كل ما غيكبر كل ما هادشي اللي غيكون عندي غيكون صغير، بمعنى ان هذه الا كبرات لا فيتاس غادي تصغر، لو طون الا صغار لا فيتاس غادي تكبر. حنا عندنا تي بريم صغيره، اوتوماتيكمون لا فيتاس كي كوريسبون ا تي بريم غتكون كبيره. مزيان. alors la vitesse de propagation de l'onde est plus grande dans le plexiglas. كنتمنى ان الفكره تكون وصلت. نمروا السؤال الموالي. Exprimez T' en fonction de D, E, V et V'. بغاونا نلقاو T' بدلالة D, E و V و V'. ملي كتلقاو شي سؤال بحال هذا en fonction، يعني لا غولاسيون الاخرانيه اللي خصكم تلقاوها خاصكم تلقاو فيها فقط هادو، ما يكونش شي حاجه واحده اخرى من غير هادو، يعني D, E, V'. ما تكونش تي اولا شي حاجه واحده اخرى. اول حاجه كنشوفوها هي تي بريم ار، هي هذه اللي هي هاد المده هذه زائد زدنا على هاد المده زائد هاد المده، هي تي بريم ار. هذيك المده هي دلتا تي. هذه دائما الفرق ما بين جوج الحوايج هي دلتا. هذه سميتها انا دلتا تي 1، من هنا لهنا دلتا تي 2، ومن هنا لهنا هي دلتا تي 3. يعني تي بريم ار غتساوي ليا هي تي دلتا تي 1 بلس دلتا تي 2 بلس دلتا تي 3. واضح؟ دابا هنا كنفككو السؤال بشويه. دلتا تي 1 هي تي ا موان تي 0 و تي 0 كتساوي لنا 0، اذا دلتا تي 1 غتكون كتساوي لنا تي ا. دلتا تي 2 هي تي بي موان تي ا. دلتا تي 3 هي تي بريم ار موان تي بي. دابا نشوفو تي ا شنو كتساوي لنا. الزمن، حنا كنعرفوا لا فيتاس هي المسافه على الزمن، اذا الزمن كيساوي لنا المسافه على السرعه. تي ا شحال المسافه اللي قطعتها؟ هذه هي المده اللي تقطعت لنا فيها الى مسافه جوج دي، لان هاد اللحظه هذه هي اللحظه اللي رجعت فيها الموجه من السطح مشات ورجعت، اذا جوج دي سور ان في. واش في بريم ولا في؟ بيسكو حنايا فلو غناخدو الفيتاس اللي كاينه فلو اللي سميناها حنا في. تي بي موان تي ا شنو كتعني؟ هي تي ا هي اللحظه اللي رجعت فيها الموجه من السطح ا، والتي بي هي اللحظه اللي رجعت فيها الموجه من السطح بي. اذا المسافه اللي قطعتها ما بين تي ا و تي بي هي جوج او، لان غتمشي وغترجع ليا، اذا المسافه اللي بيناتهم هي جوج او. على ان في غنقسموها على في بريم، لان حنا كنهضروا على البليكسي غلاس.
إذا تي بي موان تي أ هي جوج أو سور في بريم. مزيان. بلوس نشوفو دابا تي بريم ار موان تي بي. شنو هي المسافة اللي تقطعت ليا في المدة دلتا تي 3؟ هي هاد المسافة هادي من هنا لهنا مشات ورجعت. إذا هي جوج ديال دي، ونحيدو منها جوج ديال او جوج ديال دي، حيتاش دي إلا حيد منها هادي وهادي غتعطيني هاد المسافة هادي. إذا جوج دي ناقص جوج او جوج ناقص جوج دي. على إن في فاش كنهضرو على فيتاس فلو. تلاحظوا هنايا ديما كنرجعوا للعلاقه ديالنا باش نشوفوا راسنا واش حنا في الطريق الصحيح ولا لا. دي كاينه، دو دي ما عندناش، ما خصهاش تبقى. الفيتاس كاينه، الفي بريم كاينه، الاو كاينه. اذا بقات لنا المشكل غير في دو دي. نشوفوا نبسطوا هاد لا غولاسيون، نشوفوا فين شنو تعطينا. دو دي سور في هي هادي، وهذا رديتها بدلت لهم غير المكان ديالهم باش نوحد المقام هنا. اذا نقدروا نديروا مقام موحد، تولي عندي جوج دي حتى هنا جوج دي موان دو دي موان او بلس دو او سور في بري. مزيان. من هنا دو دي تقدر تمشي لنا مع دو دي، شنو غيبقى ليا؟ جوج دي موان او سور في بلس دو او سور في. ملي كنرجعوا للعلاقه ديالنا، السؤال ديالنا كنلقاو ان عندنا تي بريم بدلاله دي، ها هي او كاينه، في كاينه، وفي بريم كاينه. نمروا السؤال الموالي. Trouvez l'expression de l'épaisseur E en fonction de V, TR, TR, T'R, TA et TB. نبغاو لنا l'expression ديال E. l'expression ديال l'épaisseur E بدلالة هاد المعطيات هادي. ونحسبوا كذلك la valeur ديال E, sachant que la vitesse de propagation des ondes ultrasonores dans l'eau est V égale à 1,42 10 à la puissance 3 mètres par seconde. انطلاقا من السؤال السابق لقينا هاد النتيجة هادي اللي هي T prime R كتساوي 2D moins 2E sur V plus 2E sur V prime. حنا طالبين منا نجبدو E en fonction de T prime R كاينة، V كاينة، مباغينش V prime ومباغينش D، باقي ناقصانا T A و T B. 2D sur V هي اللي لقيناها في السؤال الأولاني اللي هي TR. إذا نقدروا نعوضوها 2D sur V هي TR، يبقى لنا 2E sur V plus 2E sur V prime. 2E sur V prime هذه هي المسافة اللي كاينة في البليكسيغلاس على الفيتاس اللي في البليكسيغلاس A. هذه كتساوي لنا المدة اللي قضاتها الموجة في البليكسيغلاس اللي هي تي بي موان تي أ. نعوضوها كذلك بالقيمة ديالها. من هنا شنو كنلاحظوا أن لقينا جميع المعطيات. تي بريم ار ها هي، تي ار كاينة، الاو هي اللي كنقلبوا عليها، الفي كذلك، والتي ا والتي بي كاينين. ما بقى لنا غير نخرجوا او من هاد العلاقه. هذه سالبه غتولي لنا موجبه من نردوها لهاد الجهه، وهذه موجبه من نردوها لهنا تولي سالبه. مزيان. هذه مقسومه عندنا، اذا الناتجه للجهه الاخرى غتولي ضرب جوج في او. عندنا ضرب، اذا ملي نحيدو الجوج تمشي للجهه الاخرى غتولي قسمه، وبالتالي غنكونوا لقينا او بدلاله المعطيات اللي قالوا لنا. بقى لنا دابا نلقاو لا فالور ديال او. لا فالور ديال او انطلاقا من التعويض تي ار شنو هي؟ غنقراوها هنايا في المعطيات اللي عندنا. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 7 في 20، لأن كل هاد هنا كتعني هاد السلم اللي عطينو هنا هي كل ديفيزيون، حيت باغ ديفيزيون
كل ديفيزيون كتمثل لي 20 ميكرو سكوند، اي 7 في 20. وباش نحولها للسكوند نضربو في 10 أس ناقص 6، ما يبقاش ندير ميكرو. مزيان، هي هذه اللي درناها هنا 7. اوليا باش نبقى كل مره نضرب في 20 و 10 أس ناقص 6، خليتها هي الاخرانيه وصابت القيمه ديال كل وحده هنايا. نشوفوا تي بريم ار. تي بريم ار شحال هي القيمه ديالها؟ 1 2 3 4 5، ما كاملاش 6، ما واصلاش، واصله حد هنا، وكل تدريجه كتمثل ليا 2. هنا 5.2.4.6.8. اذا 5.8 ناقص 5.8 في 20 في 10 أس ناقص 6. نشوفو تي ا. تي بي. تي بي 3 هنا عندنا فاصلة 2.4 3.4. والتي والتي ا 3 1 2 3 عوضناهم بالقيمه ديالهم، وهنايا باش نحولوها ضربناها في 10 أس ناقص 6 لان عندي بالميكرو سكوند. واضح؟ لا فيتيس شنو عطاونا هنا؟ هي 1.42 في 10 أس 3، ها هي مقسومه على 2. مزيان، صافي بقات غير الكالكولاتريس. نقدروا نبسطوا قبل ما نستعملوا الكالكولاتريس. هنا عندي 20 وهنا عندي 2، تقدر تمشي لي هذه هي 2 في 10، اذا تقدر تمشي لي 2 مع 2 وتبقى لي 10. ها هي. وهنا عندي 10 أس ناقص 6 و10 أس 3 ناقص 6 و3، غتبقى لي ناقص 3، هي هذه. 1.42 ها هي عندنا، وهنا 7 و 3.4 هي 10.4 ناقص 5 و 8 اللي فيهم اللي سالي اللي موجبين جمعتهم بوحديتهم واللي سالبين جمعتهم بوحديتهم، بقات لنا هكا. نزيدو نقدروا نزيدو نبسطو في هذه. هنا عندي 10 راه هي 10 أس 1 في 10 أس ناقص 3، اذا تقدر تمشي ليا 10 مع 3، غتبقى لي 10 أس ناقص 2، تمشي وحده منها. وفي النهايه تلقاو. وبهذا تنكون سالينا اخر اكزرسيس في هاد السلسله. نتلاقاو في درس جديد، ولكن حاولوا ما امكن انكم تضبطوا هاد لي زيكزرسيس بستيلو ورقه.